معانا هنا عينة بلادر. البلادر اهم حاجة عندنا ان احنا نحدد السيرفيسز والانجلز بتاعتها. نبص ورا بيبقى عندنا seminal فيزيكال، بيبقى عندنا امبولا اوف فاز. تمام، امبولا اوف فاز ميديال للسيمينال فيزيكال، ودي امبولا اوف فاز ودي سيمينال فيزيكال. تمام. عندنا اليورتر داخل. تمام. يبقى عندنا ده كده بوستيريور سيرفيس. تحت هنا في البلادر في البروستات. تمام. هتحسس هنا، هتحس انها طريه شويه بتطبق معاك. هتحسس هنا تحس انها ناشفه. دي كده بروستات. يبقى ده كده بوستيريور سيرفيس، ده كده سوبيريور سيرفيس، ده كده انفرولاترال، اتنين انفرولاترالز. تمام. يبقى هي دلوقتي البلادر تراي سايدد بيراميد. البيز بتاعته اللي هي البوستيريور. تمام. وادي الايبكس وادي تراي سايد، سوبيريور سايد، انفرولاترال انفرولاترال. تمام. ماشي. بعد كده عندنا عايزين نعرف الانجلز بتاعت البلادر. حددنا السيرفيسز كده، احنا حطيناها. وادي كده الايبكس وادي كده البيز. الايبكس اللي هي الانتيريور انجل. بعد كده عندنا بوستيريور سوبيريور انجل. بعد كده تحت هنا عندنا الانفيريور انجل او النيك. يبقى انفيريور انجل او نيك، بوستيريور سوبيريور، ايبكس او انتيريور. طبعا مهم قوي تعرف الاتاتشمنت بتاعت كل واحده فيهم. الانتيريور او الايبكس دي اتاتشد للميديان امبلايكال ليجمنت اللي هي اوبليتريتد يوركس. الانفيريور انجل او النيك دي بتبقى الكونتينيوشن بتاعها المفروض ان هو يوريثرا، والبروستات بتبقى محوطاها كده، وقدام هنا بتدي اتاتشمنت ليجمنت. لو ميل هيبقى بيوبو بروستاتيك، لو في ميل هتبقى بيوبو فيزايكال. هنا البوستيريور سوبيريور انجل. تمام. ادي كده السوبيريور وادي كده البوستيريور، يبقى كده بوستيريور سوبيريور انجل. دي كده بيدخل فيها اليورتر. يورتر اهو. عندنا في اتاتشمنت اللي هو اللاترال ليجامنت اوف ذا بلادر، بيعمل اتاتشمنت لللاترال بالفيكول. بعد كده بقى هناخد السيرفيسز. طبعا اهم حاجه عندنا في السيرفيسز ان احنا نعرف الريليشنز بتاعتهم. ادي كده سوبيريور، بوستيريور او بيز، انفرولاترال. تمام. نبتدي بالسوبيريور. عندنا في كويلز اوف إليوم ريليتد ليها اللي هي كويلز اوف إليوم بتاع سمول انتستين، وعندنا سوبيريور فيزايكال ارتري. بعد كده رغم ان دي ان احنا عارفين انها عينه ميل ولا فيميل، احنا دي عينه احنا عارفين انها عينه ميل فيها سيمينال فيزيكال اهي، فيها امبولا. رغم كده لما يجي لك في الامتحان هتقول له برده، هتقول له الريليتد سواء ميل او فيميل، لازم تقول له الاثنين. احنا قلنا فوق دلوقتي كويلز اوف إليوم سوبيريور فيزايكال. لو ميل هيبقى ريليتد ليها الريترو فيزايكال باوتش، احنا في ريكتم هنا ورا، والبريترونيوم عامل باوتش، ريكتو فيزايكال باوتش. وعندنا كمان البلفيك كولون او السيجمويد كولون. لو في ميل اليوترس بيبقى نايم كده، اليوترس بيبقى نايم كده. بالتالي عندنا في الفندس، الانتيريور وول بتاع الفندس والانتيريور وول بتاع البادي. تمام. والبريتونيوم بيبقى عامل باوتش ما بينهم اللي هو اليوترو فيزايكال باوتش. ناخده بعد كده الانفرولاترال سيرفيس. ده هنقسمه لانتيريور والبوستيريور. لو انتيريور هنا بيبقى فيه البيوبك بون ووراها ريترو بيوبك سبيس. الريترو بيوبك سبيس بيبقى فيه فات وفيه ليجامنت. الليجامنت ده لو ميل هيبقى بيوبو بروستاتيك، شبكه البروستات اهي. ولو فيميل هيبقى بيوبو فيزايكال، بيبقاش فيه بروستات، فبيبقى شبك في النك. تمام. البوستيريور بارت بتاعه فده كده الانفرو لاترال سيرفيس. البوستيريور بارت هنا في الاوبتيوريتور فورامين. الاوبتيوريتور فورامين داخل فيها اوبتيوريتور فيزلز ونيرفز، وداخل فيها ومغطيها من جوه الاوبتيوريتس انترنس ماسل. وهنا في الفلور بتاع البلفس اللي هو الليفيتور انوي. يبقى عندنا في البوستيريور بارت بتاع الانفرو لاترال سيرفيس في تو ماسلز ونيرفز فيزلز. التو ماسلز الليفيتور انوي، اوبتيوريتس انترنس، واوبتيوريتور نيرف فيزلز.
نيجي بقى على البوستيريور سيرفيس او البيز. لو ميل طبعا هيشاور لك عليه كده بيقول لك عايز لي ريليشنز، هتقول طبعا ميل وفي ميل. لو ميل عندنا فيه احنا قلنا فيه ريكتم، تمام، والريكتم عامل ريكتو فيزيكال باوتش، واخد السوبيريور سيرفيس واخد الابر هاف انش من البوستيريور سيرفيس، تمام. يبقى عندنا ريكتو فيزيكال باوتش، وعندنا امبولا اوف فاز، 2 امبولي و2 سيمينال فيسيكل، تمام كده لو ميل. لو في ميل هيبقى عندنا الفاجينا والانتيريور فورنكس بتاع الفاجينا والانتيريور وول بتاع السيرفكس. معانا هنا كذا عينه بلادر عشان تحسبا لو جاب لك اي عينه من العينات مش نظيفه تعرف ازاي تحدد سيرفيسز وتحدد انجلز. عندنا بص العينه دي طبعا مش باين فيها اي حاجه، بس احنا هنحاول مع بعض ان احنا نبين فيها. ده كده يورتر، تمام، ده يورتر، وادي اليورتر التاني، تمام. متفقين ان اليورتر داخل في البوستيريور سوبيريور انجل، تمام. ده كده بوستيريور سوبيريور انجل. هنا دي كده طريه، تمام، والحته دي ناشفه، دي البروستيت، تمام. حلو كده. يبقى دي كده النك تحت اهي بتاعت البلادر، وادي كده البيز، وادي كده السوبيريور، وادي كده انترو انفيريور، تمام. ماشي. عينه تانيه طبعا مش باين فيها برضو اي حاجه، بس هنقدر نبين ان هنا في سيمينال فيزيكل، 2 امبولي، ادي فاز ديفرنس اهي بالامبولي بتاعتها، وادي السيمينال فيزيكل الثانيه، وادي يورتر، تمام، وادي اليورتر الثاني. يبقى ده كده البيز، وادي كده تحتيهم في البروستيت، كده البيز ورا، بوسترو سوبيريور انجل، سوبيريور سيرفيس، وادي كده البلادر دي مفتوحه، تمام. يبقى دي انفيريور سيرفيس بتاعها. ندخل في البلادر من جوه، عندنا فتحه اليوريثرا من جوه اهي، تمام. الحته دي هتحس انها بارده او ناشفه شويه، دي اللي هي اليوفيولا فيزايكي، ده اللي هي الميدل لوب بتاع البروستيت طالع فوق شويه في البلادر، فعامل اليوفيولا فيزايكي، الحته البوستيريور للانترنال يوريثرال ميتس، تمام. عينه تانية ادي احنا اهم حاجه بندور عليها، يا اما ندور على الفاز ديفرنس يا اما السيمينال فيسيكل. لقينا اهي 2 سيمينال فيسيكل، ولقينا الحته اللي تحت ناشفه والحته اللي فوق طريه شويه. يبقى ادي كده البيز، البروستات اهي تحت، يبقى ادي كده النك، تمام. وادي كده الايبكس بتاعها قدام اهو، يبقى ادي سوبيريور انجل، سوبيريور سيرفيس، انترو لاترال سيرفيس، انفرو لاترال سيرفيس، وادي البيز، تمام. تحذير هنا، لو لقيت فاز او سيمينال فيسيكل لوحدهم ما تقولش دي فيميل، لان اكيد فيميل ما عندهاش سيمينال فيسيكل. معانا هنا اخر عينه بلادر، قلنا طبعا هنحدد البوستيريور من السيمينال فيسيكل ومن البروستات، بروستات تحت، سيمينال فيسيكل ورا. يبقى كده ادي كده البوستيريور سيرفيس او البيز، كده سوبيريور سيرفيس، وكده الانترو انفيريور او الانفرولاترال سيرفيس، تمام. جينا فتحنا البلادر. البلادر العينه دي باين فيها قوي الترايجون، لو حد واخد باله المثلث ده، تمام، من اليوريتر فاتح هنا واليوريتر فاتح هنا، وادي اليوريثرا تحت، عاملين تراينجل اسمه ترايجون. ده بيبقى موجود في البوستيريور وول بتاع البلادر، بيبقى دايما سموث، تمام، هتلاقيه مختلف عن باقي السيرفس. نيجي بقى لاخر جزء، الارتيريال سبلاي والنيرف سبلاي. لما يقول لك بلاد سبلاي هتقول له ارتيريال وفينس، ما تنساش الحته دي، بلاد سبلاي يبقى قصده ارتيريال وفينس. الارتيريال سبلاي بتاع بلادر لو حط لك على السوبيريور سيرفيس
ده كده superior vesicle. البوستيريور سيرفيس بالانفيريور فيزايكل. تمام. انفيريور فيزايكل لو ميل، لو في ميل هيبقى فاجينا زي ما احنا متفقين من البرانش بتاع الانترنال ايليك. عندنا كمان في ميدل ريكتال، ده في الميل بس، لان في الفيميل زي ما احنا عارفين ان في هنا يوترس فالريكتال ما بيوصلهاش. يبقى وعندنا كمان في اوبتيوريتور وانفيريور جلوتير. يبقى لو حبينا نعدهم كميل، لو هو ميل superior vesicle inferior vesicle middle rectal obturator inferior gluteal. لو في ميل هيبقى superior vesicle vaginal مفيش middle rectal obturator artery وبعديها في inferior gluteal. كفينس درينج عندنا في vesical venous plexus. تمام. دي بتبقى حوالين البلاتر، وبعدين هنا في البروستات، في جروف ما بين البلادر والبروستات اسمه فيزايكو بروستاتيك جروف. يبقى فيزايكو بروستاتيك جروف ده بيبقى فيه فيزايكو بروستاتيك فينس بلكسس. بالتالي ايه الفيزايكال فينس بلكسس بيعمل درينج في الفيزايكو بروستاتيك فينس بلكسس. تمام. بعد كده بيعملوا درينج في الانترنال ايلياك فين. عندنا في جزء بعد كده جزء الليمفاتكس. الليمفاتكس بتمشي مع البلاد سبلاي بتاعها. البلاد سبلاي اللي هو الارتيريال فينس بتمشي مع الليمفاتكس وبتروح للانترنال ايلياك ليمف نودز. بعد الانترنال ايلياك ليمف نودز بتعمل درينج في البارا اورتيك ليمف نودز. نيجي بقى على النيرف سبلاي. بيبقى سنسوري موتور. كموتور هنقسمه سمباثيك وبارا سمباثيك. السمباثيك بياخد من L1 و L2، البارا سمباثيك بياخد من S2 و3 و4. تمام. بيمشوا في نيرف اسمه فيلفيكس بلانكنيك نيرف. كسنسوري بتطلع السنسوري الافرنت سنسوري نيرف فايبرز بتطلع مع السمباثيك. احنا متفقين السمباثيك واخد من L1 و L2، هي بتطلع معاهم ل L1 و L2. بالتالي الريفيرد مين بتاعها بيبقى في الريجن بتاعت L1 و L2. بلادر وبروستات وسيمينال فيزيكل و فاس ديفرنس. ادي كده البلادر. تمام. البلادر داخل فيها اليوريتر، اللاترال انجل بتاعتها. تحت اليوريتر على طول بتلاقي السيمينال فيزيكل. ميديال للسيمينال فيزيكل بتلاقي الفاس ديفرنس والامبولا اوف ذا باس. تمام. الاثنين دول بيعمل لهم فيوجن ويدخلوا يعملوا ايجاكيولاتوري داكت، والايجاكيولاتوري داكت بتعدي في البروستات وتصب في البروستاتيك يوريثرا. تمام. السيمينال فيزيكل انتيريور ليها في البيز اوف بلادر، بوستيريور ليها في الريكتم. تمام. وميديال للسيمينال فيزيكل عندنا في الفاس ديفرنس بالامبولا اوف ذا باس، وسوبيريور ليها في اليوريثرا. ادي اهي سيمينال فيزيكل وسوبيريور ليها في اليوريثرا. البروستات بوستيريور ليها في الريكتم، انتيريور ليها دي بقى تحت البلادر، فبالتالي انتيريور ليها في السيمفيسيس بيبس. البروستات فيها 3 ستراكشرز. فيها البروستاتيك يوتريكل، وفيها البروستاتيك يوريثرا، وفيها الايجاكيولاتوري داكت اللي هي الفيوجن بتاع الداكت اوف سيمينال فيزيكل والفاس ديفرنس. عندنا البروستات متقسمه ل5 لوبس. في anterior loop وبوستيريور لوب، وعندنا التو ايجاكيولاتوري داكت وقدامهم في يعني تخيلوا كده وضع ايدي التو ايجاكيولاتوري داكت بيصبوا في البروستاتيك يوريثرا كده، فما بينهم هنا في ميديان لوب، وراهم في البوستيريور لوب، انتيريور لوب قدام، لاترال لوب هنا ولاترال لوب هنا. تمام. بقى دي 2 لاترال لوبس، انتيريور لوب زونينج قدام، بوستيريور لوب ورا، وميديان لوب ما بين الاثنين سيمينال فيزيكل. البلاد سبلاي بتاع السيمينال فيزيكل انفيريور فيزيكل وميدل ريكتال. البلاد سبلاي بتاع البروستيت برضه انفيريور فيزيكل وميدل ريكتال.